في العام 1000 قبل الميلاد في دلفي وعلى جبل بارناسوس في اليونان القديمة كانت الغازات تتصاعد من شقوق في الأرض بشكل طبيعي لتعطي لهب، وكان الأمر عجيب في ذلك الوقت. ولكن مع تتالي الأعوام والأحداث بدأت أهمية هذا الغاز تتكشف في العام 500 قبل الميلاد. ففي العام 500 قبل الميلاد بدأ الصينيون في استخدام أنابيب الخيزران لنقل الغاز المتسرب من الأرض إلى السطح لحرق هذا الغاز واستخدامه لغلي مياه البحر للحصول على مياه صالحة للشرب. أما في أمريكا الشمالية في الولايات المتحدة الأمريكية تم اكتشاف الغاز الطبيعي من قبل الأمريكيين الأصليين الذين درسوا خصائصه، ثم مات العالم ويليام هارت في العام 1821 وحفر أول بئر للغاز الطبيعي في فريدونيا بولاية نيويورك الأمريكية. وتم بعدها تشكيل شركة فريدونيا غاز لايت لتصبح أول شركة أمريكية لتوزيع الغاز الطبيعي. فأين وكيف استخرج الغاز الطبيعي الأمريكي؟ وكيف تحولت أمريكا من مستهلك للغاز الطبيعي إلى أكبر مصدر له؟ وهل يمكن لأمريكا حل مشكلة الغاز الطبيعي الأوروبي حالياً في ظل الحرب الروسية الأوكرانية؟ للجواب على هذه الأسئلة أنا محمد وحيد، السلام عليكم ويلا بينا. عند إجراء أي بحث عبر الإنترنت عن الغاز الطبيعي سنجد معظم نتائج البحث تتحدث عن الغاز في أوروبا وتأثير الحرب الروسية الأوكرانية عليه، أو تتحدث عن خبر أن الولايات المتحدة الأمريكية أصبحت المصدر الأول للغاز في العالم، وبالتالي كان من المهم البحث في هذا الأمر لمعرفة الحقائق. ففي ديسمبر عام 2021 تصدرت الولايات المتحدة الأمريكية بشكل مفاجئ نسبيا المرتبة الأولى عالميا كأكبر مصدر للغاز، وسأشرح لكم لاحقا كيف تصدرت فجأة. ولكن دعونا الآن نوضح بعض الأمور. إن أكثر دول مصدرة للغاز الطبيعي هي الولايات المتحدة الأمريكية وروسيا وقطر والنرويج، ويعتبر الغاز الطبيعي مصدر طاقة فعال ونظيف بالمقارنة مع النفط والفحم، وهو غاز خفيف فهو أخف من الهواء ويحتوي على كميات قليلة جدا من الرواسب. ويجب الانتباه أن هناك غاز طبيعي جاف وسائل. فما هو الفرق بين هذين النوعين؟ يختلف الغاز الطبيعي الجاف عن الغاز المسال بأن الغاز الطبيعي الجاف يحتوي على 85% ميثان على الأقل، أما الغاز الطبيعي المسال يحتوي على بعض الميثان ولكنه يحتوي على سوائل أخرى مثل الإيثان أو البروبان أو البوتان. وأحد أهم الفروقات أن حجم الغاز الطبيعي المسال أقل ب600 مرة من حجم الغاز الطبيعي الجاف، ويتم تسييله عن طريق خفض درجة حرارته إلى ناقص 162 درجة مئوية تحت الصفر وكبسه. وهنا يأتي السؤال التالي: كيف يتم نقل الغاز الطبيعي الجاف والمسال؟ يتم نقل الغاز الطبيعي الجاف عبر الأنابيب إلى مراكز التجميع حيث تتم معالجته ويزال منه الماء والأملاح والشوائب الأخرى، ويتم تبريده وفصل مكوناته وينقل ما تبقى من الغاز عبر شبكات الأنابيب. أما الغاز الطبيعي المسال فيتم نقله في سفن أو في حاويات مصممة خصيصا ومزودة بصهاريج تخزين خاصة ومعزولة وأجهزة تبريد لمعالجة الغاز الطبيعي المسال. ويتراوح حجم هذه السفن وحاويات هذه الغاز بين 100,000 متر مكعب إلى حوالي 217,000 متر مكعب، أي حوالي 130 مليار متر مكعب بعد إرجاعه إلى حالته الغازية. ويتم استخراج الغاز الطبيعي في الولايات المتحدة الأمريكية بتقنيات عديدة، وهذه التقنيات بشكل عام هي: أولاً الحفر العمودي، وهو النوع الأول من تقنيات استخراج الغاز الطبيعي المستخدم، وكان النوع الوحيد المستخدم حتى الثمانينات. ثانياً الحفر الأفقي، وتستخدم هذه التقنيات لزيادة مساحة البئر، وبدأت في تكساس في ثمانينيات القرن الماضي. لكن الطريقة الثالثة التي أثبتت نتائج جيدة هي التكسير الهيدروليكي، وهي طريقة حفر تصل لأعماق كبيرة وتفجر الآبار تحت الأرض لتكسير بقايا النفط، وتتميز بأنها أكثر سرعة. ففي عام 1947 تم الانتهاء من حفر 1.7 مليون بئر في أمريكا باستخدام هذه التقنية، مما أدى لإنتاج حوالي 600 تريليون قدم مكعب من الغاز الطبيعي.
الآن أحد أهم الأسئلة التي يجب الإجابة عليها هي: كيف تحولت الولايات المتحدة الأمريكية في السنوات الأخيرة من مستورد للغاز إلى مصدر للغاز الطبيعي؟ الجواب في هذا الشرح. بالنسبة للولايات المتحدة الأمريكية فإن الغاز المصاحب للنفط انتهى تقريبا، والكثير من آبار النفط جفت وتم إغلاقها. لكن مع التوجه للنفط الصخري تغير الحال. فالنفط الصخري هو نوع من أنواع النفط الخفيف موجود بشكل سائل مدموج مع الصخر الصلب، ويتم استخراجه عبر فتح ممرات صغيرة نسبيا. هذه الممرات مهمتها وصل مسامات الصخور مع فتحة بئر الإنتاج، ويستخدم لاستخراج النفط الصخري معدات ثقيلة غالية الثمن ومضخات قادرة على ضخ السوائل تحت ضغط مرتفع، حيث يتم ضخ مياه ورمال ومواد كيميائية من أجل شق هذه الصخور، وبالتالي يندفع السائل النفطي نحو فتحة البئر. وكانت هذه العملية قبل سنوات مكلفة جدا وغير مجدية اقتصاديا، حيث كان متوسط كلفة البرميل الواحد حوالي 120 إلى 150 دولار للبرميل الواحد، عندما كانت أسعار النفط حوالي بين 30 و 40 دولار للبرميل الواحد. ولذلك لم يكن إنتاج الولايات المتحدة الأمريكية منها كبيرا بالرغم من دعم الحكومة الأمريكية لشركات النفط الصخري. لكن التغيير مهم جدا أنه مع مرور الوقت تحسنت تقنية استخراج النفط الصخري، وانخفضت كلفة الإنتاج بشكل دراماتيكي إلى أقل من 50 دولار للبرميل الواحد. وفي نفس الوقت ارتفعت أسعار النفط العادي إلى أكثر من 50 دولار للبرميل الواحد، مما شجع شركات النفط الصخري على التوسع والاستثمار أكثر في استخراجه، ودفع حكومة الولايات المتحدة الأمريكية إلى استرجاع مكانتها القديمة كأحد أكبر منتجي النفط في العالم. وفي نفس الوقت تطورت مصافي وتكرير النفط، وأصبح لديها القدرة على تكسير النفط الثقيل بعمليات الهدرجة التكسيرية، وتحويل النفط الصخري والنفط العادي طبعا إلى غاز طبيعي ووقود للسيارات والطائرات ذات القيمة العالية. ومن الجدير بالذكر أيضا أن الولايات المتحدة الأمريكية تمتلك حوالي 75% من مخزون العالم من النفط الصخري، كما أن النفط الصخري في العالم ككل يكفي العالم لأكثر من 400 سنة. وهنا طبعا يجي سؤال: هل ساهمت تقنيات استخراج النفط الصخري بتحسين الوضع بالنسبة لأمريكا؟ الجواب طبعا، حيث ارتفع استخراج الغاز والوقود من النفط الصخري من 1% عام 2000، ويتوقع أن ترتفع هذه النسبة إلى أكثر من 46% بحلول العام 2035، مما سمح وسيسمح للولايات المتحدة الأمريكية أن تصبح من أكبر منتجي الغاز والوقود الأحفوري في العالم مرة جديدة. تحتل شركة إكسون موبيل المرتبة الأولى من بين أكبر 10 شركات منتجة للنفط والغاز في الولايات المتحدة الأمريكية. ففي عام 2022 بلغت القيمة السوقية لهذه الشركة التي مقرها تكساس 366 مليار دولار أمريكي. كما يعتقد الكثير من المحللين أن الحرب الروسية الأوكرانية إحدى أهم الأسباب الداعمة للولايات المتحدة الأمريكية في قطاع الغاز. فعلى الرغم من أن الحرب سببت ارتفاع في أسعار النفط في أمريكا قليلا، لكن الولايات المتحدة الأمريكية تستورد النفط من روسيا بكميات قليلة، فهي تستورد 8% فقط من حاجتها من روسيا. أما النسبة المتبقية تتوزع على كندا والسعودية ودول أخرى. أما بالنسبة لأوروبا فتعتبر مشكلة الطاقة في أوروبا من أكبر المشكلات في الوقت الحالي بسبب الحرب الروسية الأوكرانية، حيث تعتمد أوروبا على روسيا في الحصول على أكثر من 40% من حاجتها من الغاز الطبيعي عبر سلسلة من خطوط الأنابيب. كما انخفضت نسبة الغاز الروسي الذي يعبر أوكرانيا إلى أوروبا خلال الحرب بنسبة 70%، والعالم بأكمله يواجه ضعف بإمدادات الغاز في الوقت الراهن. وحتى إذا كانت بعض الدول قادرة على إنتاج الغاز فإنها ستواجه صعوبات في تصديره للخارج على شكل غاز مسال. طبعا ليش غاز مسال؟ لأنه عملية وضع أنابيب جديدة قد تكون صعبة وتحتاج إلى وقت كبير وشبه مستحيلة في بعض الأحيان بسبب المسافات الكبيرة، وذلك لأن مرافق التصدير تعمل بطاقتها القصوى في معظم الدول المصدرة،
ومن الصعب التعويض بالكامل عن الغاز الروسي، فصادرات الغاز الروسي لأوروبا تبلغ حوالي 16 مليار قدم مكعب يوميا، وحجم سوق الغاز الطبيعي بالكامل حوالي 53 مليار قدم يوميا. فما هي الخيارات المتاحة لأوروبا على هذا الصعيد؟ أول خيار متاح وسريع هو دولة قطر، حيث تعتبر قطر من أبرز الخيارات لدى أوروبا، لكن لا يمكن مد أنابيب مباشرة من قطر إلى أوروبا في الوقت الحالي. وحتى تتمكن قطر من إرسال الغاز لأوروبا يجب أن يسال الغاز ويتحول من الحالة الغازية إلى الحالة السائلة، وأن تجهز سفن جديدة، وبالتالي تحتاج العملية لمحطات جاهزة في أوروبا لاستلام الغاز المسال من قطر. والمشكلة في بعض الدول الأوروبية هو افتقارها للبنية التحتية اللازمة للاستفادة من واردات الغاز الطبيعي المسال. لهذا السبب خصصت ألمانيا أكثر من 3 مليار دولار أمريكي لإنشاء البنية التحتية الخاصة باستيراد الغاز الطبيعي المسال، وذلك استعدادا للحصول عليه من دول غير روسيا. الخيار الثاني هو دولة النرويج التي تصدر الغاز لألمانيا، لكن رئيس وزراء النرويجي كشف أن بلاده أصبحت تنقل الغاز إلى أوروبا بأقصى طاقتها، ولا يمكنها تعويض الإمدادات المفقودة من الغاز الروسي لأوروبا. أما الخيار الأخير لأوروبا هو خيار اقترحته مفوضية الاتحاد الأوروبي بأن يتم شراء كميات من الغاز للاتحاد بشكل مشترك، وذلك من أجل تكوين احتياطات استراتيجية قادرة على مقاومة أي ارتفاع بأسعار الطاقة أو نقص الإمدادات. هذه الأزمة دفعت خبراء الطاقة لاقتراح حلول، منها الاعتماد على الطاقة النووية أو الاستثمار أكثر في مصادر الطاقة المتجددة أو الطاقة الكهرومائية أو حتى الرجوع إلى الفحم. ولكن بالنسبة للولايات المتحدة الأمريكية، هل يمكنها أن تحل محل روسيا في إمداد الغاز لأوروبا؟ الجواب: الوضع الحالي نمت حصة أمريكا في سوق الغاز الأوروبي بشكل متسارع لترتفع حصتها من 16% في عام 2019 إلى 28% في عام 2021، وقفزت إلى 44% مع بداية العام 2022. ففي عام 2021 أرسلت الولايات المتحدة الأمريكية 22 مليار مكعب من الغاز المسال عن طريق السفن إلى أوروبا. لكن هنا يجب التذكير بأن تكلفة الغاز الأمريكي الذي ينقل عبر ناقلات إلى أوروبا أعلى من تكلفة الغاز المنقول عبر الأنابيب، وهذه تعتبر مشكلة أو عائق. طبعا أمريكا أعلنت أنها ستزيد الكمية بمقدار 15 مليار متر مكعب نهاية هذا العام 2022، وهو أعلى معدل تداول بين القارتين. كما أن أكثر من ثلثي سفن شحن الغاز الأمريكية الموجودة على الماء بالوقت الحالي، والتي يبلغ عددها 15، تتجه نحو أوروبا، وذلك لأن الولايات المتحدة وأوروبا تحاول الاستغناء عن الغاز الروسي. كما أعلنت ألمانيا إيقافها مشروع خط الأنابيب نورد ستريم 2 الذي يربط روسيا بألمانيا عبر أنبوب يمتد 1230 كيلومتر، وهذا المشروع يمتلك الكثير من الأعداء، أولهم دعاة حماية البيئة الذي يكرهونه طبعا. والعدو الثاني هذا المشروع هو الرئيس الأوكراني الذي يكرهه لأنه يضر بخطوط الأنابيب في بلاده. أما الولايات المتحدة الأمريكية فهي معادية للمشروع لأنه يجعل أوروبا تعتمد بشكل أكبر على الغاز الروسي. طبعا نكتشف من الواضح جدا أن الولايات المتحدة الأمريكية تحاول أن تأخذ مكان روسيا بالنسبة للغاز في أوروبا. بالنسبة لصناعة النفط والغاز كما شأن باقي الصناعات، تعمل من خلال سلسلة التوريد العالمية، والتي هي نظام كامل لإنتاج منتج أو خدمة وتسليمها. تشمل هذه السلسلة النقل المحلي والدولي والتجارة والشحن والطلب وتنظيم المخزون والتحكم به. ويتم تقسيم سلسلة التوريد إلى 3 أجزاء. الجزء الأول هو المنبع، وهي عمليات البحث والتنقيب عن الغاز الطبيعي والإنتاج. الجزء الثاني هو المنطقة الوسطى، وهي المعالجة والتخزين. والجزء الثالث هو المصب، ويشمل مصافي النفط وأماكن البيع بالتجزئة وشركات توزيع الغاز الطبيعي. والآن ما هو تأثير الحرب الروسية الأوكرانية أيضا على سلاسل التوريد العالمية، سواء كانت السلاسل المتعلقة بالنفط أو منتجات أخرى؟ الجواب: لقد شكلت هذه الحرب تحديات كثيرة لسلاسل التوريد العالمية، وخاصة في أوروبا، حيث أغلقت بعض مصانع السيارات في أنحاء أوروبا لا سيما في ألمانيا نتيجة تعطيل توريد المكونات الأولية والطاقة. وتشهد أيضا حركة الشحن البحري بالوقت الحالي ارتباكا شديدا بسبب الحرب، لأنه أدى ذلك إلى وقف عدد من الخطوط الملاحية من وإلى أوكرانيا وارتفاع الطلب على السلع بشكل كبير.
وبالتالي كان لابد من استعانة أوروبا بالولايات المتحدة الأمريكية. وفي الخاتمة نستنتج مما سبق كيف أن تطور تقنيات معينة في الدول المتقدمة تحول هذه الدول من دول مستوردة للطاقة إلى دول منتجة بنفس المادة التي كانت تستوردها لسنوات طويلة، تماما كما حصل مع أمريكا بتقنية استغلال النفط الصخري واستخراج الغاز الطبيعي وباقي أنواع الوقود. وكيف أن المشاكل السياسية والحروب تغير خارطة الاقتصاد العالمي وتدفع الدول لشراء احتياجاتها من الطاقة بكلف أعلى قليلا من أجل حماية أمنها القومي، مثل ما حصل مع أوروبا التي تعمل على الاستغناء عن الغاز الروسي الرخيص وتستبدله بالغاز المسال الأعلى تكلفة. لذلك فإن الأمن القومي للدول في مجال الطاقة يهتم بتنويع مصادر الطاقة والتركيز والاستثمار على البحث العلمي من أجل إيجاد بدائل الطاقة الحالية أرخص ومن السهل الحصول عليها من دون تقديم تنازلات سياسية ضخمة. لذا فإن الدول ذات الرؤية الحكيمة تسعى جاهدة وبسرعة لاستغلال مكامن الطاقة داخلها أولا قبل التفكير بالاعتماد على استيراد من دول أخرى. وأصبحت هذه العملية سهلة نسبيا مقارنة بالماضي، لأن بعض التقنيات أصبحت متوفرة وبكلف معقولة مثل الطاقة الشمسية وطاقة الرياح وطاقة المياه في السدود، والتي تتوفر إمكانيات استخدامها ليس فقط في دول العالم المتقدم بل في دول العالم النامية، في أفريقيا، في جنوب أمريكا، في آسيا. إذن الموضوع أصبح إرادة سياسية حقيقية وخطة بعيدة المدى ووضع آلية للاستثمار المحلي في كل دولة في مجال الطاقة، حيث أن أغلب الدول تستطيع وضع منظومة عملية ومجدية اقتصاديا، مثلا الطاقة الشمسية لأغلب سكانها، واستثمار أسطح المنازل والبيوت والمساحات الفارغة من الأراضي، وإنتاج الطاقة محليا بطريقة نظيفة، وتقليل العبء الاقتصادي في استيراد الطاقة من دول أخرى. إذن هي مرة أخرى إرادة سياسية حقيقية ووعي جمعي في المجتمعات ووجود آلية للأفراد لكل شخص وعائلة وبيت لإنتاج الطاقة بنفسها. إذا كان لديكم أي تعليقات أو أفكار بالنسبة لهذا الموضوع شاركونا بها ليستفاد الجميع. شكرا جزيلا. السلام عليكم.